عسلامة، مرحبا بكم. فيديو اليوم بنشوف مع بعضنا كيفاش نعملوا كفتاجي، طريقة سهلة وسريعة، donc تبعوني. لهنا عندي كعيبة بطاطا قليتها مكعبات. توا لهنا عندي قرين فلفل قصيته مكعبات، نحطوه يتقلى في الزيت. قرين الفلفل ما نخليوش برشا يتقلى، donc نخليوه دوب ما يذبل ونخرجوه. لهنا شوية الفلفل خرجتها وحطيتها فوق البطاطا. donc تعداو l'étape اللي بعدها اللي هي نقليو عظمه في الزيت. هنا كعبة العظام قاعدة تتقلى، انا باش نقليها بالباهي خاطر ما نحبش العظام مروقه، اما انتوما شنو تحبوا. بالنسبة les quantités تنجموا تضاعفوا الكميه، راهو اني quantité هذيا pour شخص بركه، معناها ليا اني، sinon تنجموا تعملوا quantité تحبوا عليها. خرجت، c'est bon. تو باش نحطوا الطماطم. لهنا زدت شوية بصل، donc زدتو توا الخليط نحطوه نطيب الطماطم. العظيمة فتفتها سكينة وفرشيطه قصيتها معناها طروف صغار. هنا en parallèle حضرت بطاطا باش نعمل فريت ونزين بيه صحن ونوريكم بعد ال résultat final. لهنا الطماطم حضرت، donc نحيت لها الزيت نتاعها، سقطرتها في سقطار معناها ونحيت لها الزيت نتاعها. donc توا باش نفوحها بزيتها شوية ملح وشوية تابل وكرويه و c'est bon، نعمل تقسيمه ونوريكم ال résultat final.